نقول لك ثاني علاش الكارديو من بعد السيونس مزيان مقارنه بالاول ديال السيونس. انا كنهضروا على الكارديو بعد الحصه ديال تمارين المقاومه. نقول لك زعما عاوتاني علاش مزيان، واخا ديما كنت كنقولها ومازال غنبقى نقولها، نبقى ديما ان شاء الله نقولها. واخا نعطيك غير شي حوايج علاش هو مزيان من بعد السيونس ديالك. اول حاجه كيزيد المعدل ديال حرق السعرات. ملي كنقولوا حرق السعرات كنهضروا على السعرات اللي هي مخزنه في الجسم ديالك على شكل اكسترا كالوريز اللي كنتي كتاكل، يعني دوك الدهون اللي هي مخزنه فيك. ما كنهضرش على حرق السعرات ديال الماكله اللي كتكون يلاه كليتي، حيت هي السورس الاولى ديال الانرجي. ملي كدير الكارديو قبل السيونس، وصلات ولا ما وصلاتش؟ المهم ملي كدير الكارديو قبل السيونس ديالك يعني كتكون انت واكل كتحرق السعرات اللي كليتي ديك الساعه، حيت هي مصدر الطاقه الاولاني اللي كيطارغيتي الجسم. اما ملي كدير الكارديو من بعد السيونس الميسكيلاسيون كتكون انت خويتي داك، كيكون الجسم خلال السيونس حرق هذوك السعرات اللي انت كليتي من الماكله قبل السيونس ديالك. يعني بقى ليه السورس اللي بقات ليه ديال الانرجي هما دوك السعرات اللي مخزنين اللي مخبيين كمصدر طاقه احتياطي، وهما دوك الدهون اللي مخزنه عندي. كيمشي كيحرقها كيقول لها جا وقتك دابا اجي نحرقوك باش نوفروا الطاقه باش نديروا الكارديو اللي كيدير لنا هاد السيده ولا هاد السيد. هذه الحاجه ولا الفائده الاولانيه. فائده اخرى المهم كنعطيك هي، راه كاين اللهم بارك غنعطيك غير شي حاجه. الفائده الاخرى الكارديو بطبيعه الحال ما ندويش عليه، راه كيعزز اللياقه البدنيه، كيعزز الصحه ديال القلب، هذيك ما ندويش عليها، هذه حاجه اخرى. فائده اخرى كاينه مساله ديال تحسين حساسيه الانسولين. ملي كدير واحد اكسترا اكتيفيتي من مور تمارين المقاومه ديالك اللي هي كارديو. ما كنهضرش على الجري راه ماشي تيحرق الدهون، باش نتفاهموا على هذا. ملي كدير كارديو يعني راه تتحسن الحساسيه ديال الانسولين. المساله اللي كتعاون بزاف الناس اللي تيكونوا عندهم هذه المساله ديال مقاومه الانسولين ولا بري دايابيتيك ولا راه يعني كتعاون بزاف، اصلا كتسرع العمليه ديال الحرق والعمليه ديال البناء العضلي. وكما كنقولوا البناء العضلي راه عنصر اللي هو مهم بزاف المساله ديال مقاومه الانسولين. وكاينه مساله اخرى يعني كتخلي داك الكارديو اللي كدير من بعد السيونس كيخلي الجسم كيتخلص من داك الحمض اللاكتيك. الحمض اللاكتيك ماشي لاكتيك، المهم الحمض اللاكتيك هو داك اللي تيتفرز ملي كتكوني كتسكويزي المسكل ديالك، ملي كتكوني كتريني وكتحسي بالمسكل كيحرقك، هذاك راه حمض اللاكتيك. ملي كديري كارديو من بعد السيونس ديالك يعني كتخلي الجسم كيتخلص من داك الحمض اللاكتيك، كتعطيك احساس بالاسترخاء ولا احساس بالراحه من مور السيونس ديال طبيعه الحال. الحاجه اللي كتقلل من ديك المساله ديال التعب ومن داك الالم العضلي اللي كيكون الالم العضلي اللي كيكون مور التمارين بطبيعه الحال. المهم هذه وحده ولا من بين الفوائد علاش الكارديو مزيان خصوصا بعد السيونس. ديما الكارديو من بعد السيونس، الا غدير كارديو ولا معده خاويه الحرق الدهون متفقين، اما من غير كارديو من بعد السيونس الميسكيلاسيون ديالك. نتمنى عاوتاني تكون وضحات شويه. سيفير ممكن يتحجوا، اكيد ممكن يتحجوا بارطاجي مع صحابك باش المعلومات توصل ويستافدوا الناس ويعرفوا الفرق. تهلاو لي فراسكم، ما تنساش فولو، اهم حاجه سؤال كومنتير مرحبا بك ان شاء الله.